تخيل انك تقرر تربي حيوان أليف في بيتك، ويكون الحيوان ده مسكون بروح شريرة، او الحيوان ده جن متمثل في صورة هذا الحيوان. مرعب جدا صحيح، وده اللي هتعرفه في قصة النهاردة. يا رب تعجبكم. بنرحب بكم من تاني في قناتنا المتواضعة عالم غريب. اليوم معانا قصة جديدة من قصصنا المعتادة. القصة حقيقية عن الجن والأشباح والأماكن المسكونة، واقعية على لسان صاحبها الحقيقي. موضوع اليوم موضوع مشوق وغريب ورائع جدا، حيث نقدم لكم هذه القصة الحقيقية. فلذلك ننبه دائما، إذا كنت بتخاف أو أقل من 18 سنة ما تكملش الفيديو ده. نبدأ القصة الآن. قصتنا بعنوان القط الأسود. بتحكي بعض الخرافات والأساطير عن خوف بعض الأشخاص من القطط، وبعض الأشخاص لهم نظرة تشاؤمية من اللون، وإنها ليست جميع القطط أليفة وودودة، فبعضها عدائي، خصوصا في حالة الجوع أو في موسم التزاوج أو عند الدفاع عن نفسها أو عند الدفاع عن أولادها. وبين الأصوات غير المألوفة والمرعبة التي تصدر من القطط في الليل بشكل خاص، ما هي إلا أصوات طبيعية تكثر في فترة التزاوج وتصدر عادة من الأنثى لاستقطاب الذكور، كما أن هناك أصوات أخرى مختلفة للقطط، أحدهما للدفاع عن محيط ممتلكاته أو تنبيه لطرد أي قط آخر، كما أن للذكور في الشجار أصواتا قتالية. ولكن بعض المعتقدات الشعبية السائدة، فيقول الباحث في التراث الشعبي زكي صالح أن نساء إحدى البلدات ما زلن يتذكرن ويتداولن قصة المرأة التي ماتت بسبب قطة سوداء، حيث تروي إحدى السيدات المعروفات بسرد القصص والأساطير. والأسطورة دي بتقول إنه بينما تلك المرأة في طريق عودتها من عين الماء إلى بيتها، كانت قطة سوداء تسير معها وتمر من بين رجليها، فداستها خطأ، وبعدها مرضت المرأة ثم ماتت. ويبين أن مثل هذه الرواية وغيرها عملت على تعزيز المعتقد الشعبي الخاص بالقطط السوداء لدى الأهالي، حيث ينظرون بعين الريبة إلى تلك القطط، معتقدين أنها متلبسة بالجن والشياطين وتسكنها أرواح شريرة لا تتردد في إيذاء البشر، لذلك هم يتجنبون إيذائها أو حتى الاقتراب منها. ويقال عن القطط أيضا، وبالأخص القط الأسود، أنه يتلبسه الجن مباشرة بعد بلوغه عام واحد من عمره، وقبل ذلك لا خوف منها. وكان بمجرد أن يأذي أي شخص القط الأسود بالتحديد، يقوم أهل الشخص الذي داس القط أو أذاه باسترضاء الجن بكسر بيضة
أو سكب ماء بسكر على الأرض مكان الحادثة لكي لا يقوم القط الأسود بالانتقام منه. أما إذا صادف ودخل القط الأسود المنزل، فعلى سكان المنزل ألا يعمدوا إلى إخراجه بالقوة أو طرده بطريقة تستفزه وتحثه على الانتقام. نيجي هنا ونقول القط الأسود تحول إلى إله لدى بعض المجتمعات، وينقل الصالح ما ينقل من الأساطير أن إحدى السيدات تفاجأت بوجود قط ضخم في وسط منزلها لم يسبق أن شاهدته في الجوار، فأخذت بتوجيه الكلام له على أنه جن في صورة قط، وطلبت منه الخروج من منزلها دون إيذائها أو إيذاء أحد من أفراد أسرتها، لأنها لم تتسبب في أذيته. ولعلك عزيزي المشاهد هنا ستستغرب من تصرف هذه المرأة في مخاطبتها للقط أو الجن كما هو في ظنها، وقد نراه تصرفا غريبا وغير مستصاغ للعقل، لكنه سيزول استغرابك عند سماع الحديث الذي رواه أبو داود أن الرسول صلى الله عليه وسلم سئل عن حيات البيوت فقال: إذا رأيتم منهن شيئا في مساكنكم فقولوا أنشدكن العهد الذي أخذوا عليكم نوح، أنشدكن العهد الذي أخذوا عليكم سليمان، أن لا تؤذونا. نيجي بقى ونقول للثقافة العربية، ويقول الصالح أن هذا الاعتقاد الشعبي الخاص بالقطط يسري إلى الكلاب أيضا، حيث أن المعتقد القديم أن الجن تظهر في هيئة قطط وكلاب، وخاصة السوداء، وهذه الثقافة الشعبية سائدة في أغلب البلدان العربية. أما في الغرب فكان ينظر قديما إلى القطط السوداء على أنها فعل سيء، كما ساد الاعتقاد لديهم بأن كل القطط هي أصحاب الساحرات، وبأن الساحرات لديهم القدرة على تحويل أنفسهم إلى قطط لتنفيذ نياتهن الشريرة. وكان ينظر إلى القطط إجمالا بأنها ذات عدة أرواح، معتقدات غريبة. وكان من ضمن المعتقدات الشعبية الغربية في أوروبا أنه من أجل إطفاء حريق يجب إلقاء قط أسود في لهيبه، ومن أراد الشفاء من الهزال أو الصرع أو ألم أسفل الظهر فعليه أكل هر أسود. فيما يرى بعض الأوروبيين أن الكلاب جميعها تنتمي إلى الشيطان باستثناء كلاب الرعي. ويوضح الصالح أن القط في الحضارات القديمة لم يلق تقديرا مثل ما لقاه لدى الحضارة الفرعونية التي جعلت القط إله في أحد عصورها، الإله باستيت، التي انتشرت عبادته في عصر الأسرة 22، وكان هذا الإله يرمز إلى القوة ويوحي بالفزع والخوف، وكان يقدم له القرابين، إلى جانب عديد من الخرافات والأساطير التي تحاك حول هذه الحيوانات التي لا يزال صداها يتردد حتى الآن. وهنا معنا قصة عن القط الأسود وظهوره على غير طبيعات القطط. بيحكي صاحب القصة وبيقول: قصتي التي سأرويها لكم دليلا قويا على تلك الأقاويل التي كانوا دائما يقصونها علينا. قصتي حدثت منذ 10 سنوات تقريبا، حيث كنت أبلغ من العمر 15 عاما، وكنت وقتها في الليل نائما في فراشي، إلا أنني شعرت بشيء غريب، كما لو أن هناك من يشاركني فراشي، مما أشعرني بالخوف. وعندما فتحت عيني لم أجد شيئا، فكان فراشي كما هو، أنا فقط به. فنهضت، وعندما تحركت لمحت قط أسود يركض ناحية الحمام، وعندما تبعت إلى الحمام لم أجده، ولكني لحظتها ما شفتوش كويس، لكن لاحظت إنه ضخم وشكله مرعب. لما عيني جت على مراية الحمام فجأة شفته في مراية الحمام، فخرجت بسرعة عشان استخبى في سريري وأنا خايف ومرعوب. وبعد مرور بعض الوقت غلبني النوم، استيقظت في صباح اليوم التالي وكتمت ما حدث في الليل، ومر يومي عادي دون حدوث أي أشياء غريبة. وعندما حل الليل ونمت رأيت كابوسا مرعبا، فقد رأيت قط أسود عملاق يهاجمني ويخدشني دون رحمة في يدي،
ولم أشعر إلا وأنا أستيقظ صارخا. ولكن لما صحيت قلت إيه ده؟ إيه الحلم المرعب ده؟ وببص على إيدي لقيت الخدش نفسه يظهر واضحا في يدي. وهنا لم أستطع كتمان ما حدث. قلت لازم أقول لأهلي على اللي حصل ده. فسمعت جدتي الموضوع بأهمية وقالت لي يجب وضع شمعة مشتعلة أسفل السرير ورغيف خبز مع ملح بجواري. وقد فعلت والدتي هذا، ولكن عندما نمت جاء القط الأسود فأسقط الخبز والملح وأطفأ الشمعة، وأخبرني أن جدتي ستتسبب في قتلي. واستيقظت صارخا قصصت ما رأيت لأهلي، وبالفعل ما حدث في الحلم حدث في الحقيقة. وبدأت رحلتي مع المشايخ، فذهبت إلى أكثر من شيخ حتى وصلنا إلى الشيخ الخامس الذي سألني عن التزامي بالصلاة. فأجابت والدتي بأنه سيتم تعليم الصلاة. وهنا غضب الشيخ كثير، فكيف بفتى في 15 ولا يعرف كيفية الصلاة؟ وأخبر والدتي بأن نجاتي في التزامي بالصلاة والأذكار. وخرجنا في طريقي. كانت والدتي غريبة وتتحدث بصوت غريب، وعندما سألتها كان شكلها مرعب. عيون سوداء نافرة وأظافر طويلة وبشرة شاحبة. وقالت بأنني لن أنجو، فلم أتحمل وفقدت الوعي. وعندما أفقت فوجدت نفسي في المنزل بين أهلي، فسألت ما الذي حدث. فقالت أمي بأنني أصبت بحالة غريبة وتحولت عيني بشكل غريب، وصرت أصرخ وأصدم رأسي بتابلوه السيارة إلى أن أصبت وفقدت الوعي. فقلت لأمي كلا، ما أذكره غير ذلك، وقصصت ما رأيته. ولكن إصابة رأسي أكدت رواية أمي. خرجت متجها إلى الحمام حتى أتوضأ لأصلي، ولكن رأيت في المرآة القطة السوداء، فهممت بالهرب، إلا أن هذا الظل جاء من خلف الستارة. وحاولت جاهدا أن أفتح باب الحمام لأخرج منه هاربا، ولكن الظل جعل باب الحمام لا يفتح أبدا. فبدأت بالصراخ، وفجأة فتح الحمام، فكان من أنقذني هو الشيخ الذي بدأ في قراءة القرآن واستمر في القراءة. ومع القراءة كانت الصرخات تتعالى. وها هو ذو الوجه المرعب إنه يحترق، فأمرني الشيخ أن لا أنظر إليه، وبالفعل احترق واختفى تماما، ولكن لم يغادر حياتي، فما زال يزورني في أحلامي مع قطته السوداء التي تلازمه ويهددني بأنه سيأتي وينتقم، ولكنني دائم التحصين لنفسي بالصلاة والأذكار. وهنا بتنتهي قصتنا بدون أي تعديل أو تغيير. يا رب تكون عجبتكم. لو عجبتكم القصة ما تنسوش تدعموني دايما بالاشتراك في قناة اليوتيوب وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد منا، وشجعونا بكومنت ولايك وشير عشان يوصل الفيديو لأكبر عدد ممكن، وعشان انزل قصص اكتر واكتر. واعملوا متابعة لصفحة الفيس علشان يوصلكم كل جديد بننزله على الفيس برضو. ولو حابب تتواصل معانا او ترسل لنا قصتك او تجربتك الغريبة، هتلاقي حساب الفيس والانستا والتويتر والتيك توك في صندوق الوصف. وشكرا ليكم.